كروكي. زيدو شكون راهم رابحين اسمعوا. واش رايك اخ محمد في المباراة تاع؟ نلعب المباراة. الاول ومن بعد انت الاول ومن بعد. واش رايك في المباراة تاع اتحاد العاصمة وفاق سطيف وولوديه الجزائر؟ ما نخرجش الله. هضرت ما سعدان. ما نخرجش الله اليوم. ونجيب مباراة من كاع دي شامبيون مولوديه. نتيجة عمر غريب راح يحرق ولود داود. ربي يخسر عليهم. امين. والله خربوا احنا على راسنا. النتيجة سعدان. شيخ سعدان النتيجة. مباراة مع مع العاصمة في 5 جويلية. في 5 جويلية 41. باش نجي شقنا كحنا. باش نديرو ريزيطا نجيبو 6 فيه. وشكون اللي يربح؟ كحنا. كحنا. ايه. قد النتيجة؟ واحد. قد واحد شنو اللي واحد؟ الجمهور غافلين تاع فلسطين نجيبوها، هذه الجمهور غافلين نجيبو شغلنا وخدمنا ونحط على الخط.